Bon، السلام عليكم ومس الخير عليكم. ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين امام طبيب كعبش. ديما نقول لكم مرحبا ومرحبا بخاوتنا، ان شاء الله كل يوم جديد وكل يوم l'affaire. والله غالي 29 الحاج طولنا عليهم، على بالك سامحونا على ال retard، سامحونا برك على ال retard. هلا غالب قلنا لكم مع 9 بصح والله ما لحقنا، سامحونا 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 وخلاص. كثرونا خاوتي ال partage، كثرونا ال partage خاوتنا. اليوم راح نعطيكم السلعة اللي دخلت ونزيدو راح درنا واحد القرعة هكذا ما بين زوج ربحوا، كاينين زوج اللي ربحوا تما presque توال بعضهم، درنا لهم قرعه. القرعة هذه راح نديروها لكم في اخر ال live، في اخر ال live. ام ايناس وعليكم السلام، مرحبا بك. وكالعادة والعوايد خاوتنا اللي راح يبارطاجي بزاف يكومونتي بزاف كل live نديرو cadeau نعتو لكم في ال live اللي يربح. او ذاك اللي خليتو ليه طاجين غاورة. شمسو سلام سلام، مرحبا مرحبا مرحبا. كثروا لنا خوتي partage، ال partage ال partage ال partage، طلعوا لنا شوية في ال live، يطلع ال live ونديماري وان شاء الله نعتو لكم السلوع اللي دخلتنا اليوم. ربي يبارك راهي منعنعه، شوف ربي يبارك راهي sèche-linge هاي ب les couleurs و les modèles même سوما، ربي يبارك. ها جبنا لكم ثاني هذا تاع الحمام. هيا هيا ال partage خاوتنا، طلعوا لنا في ال live باه نقدروا نديماريو نعتو لكم السلعة اللي دخلتنا اليوم. اليوم affaire تاع l'affaire، l'affaire تاع l'affaire خاوتي. طلعوا لنا شوية في ال live، طلعوا لنا شوية في ال live. وليدي كيف نديرو؟ نبداو من هيت ونجيو يا اخي. ها ها نبداو بالبخاره ونجيو. البا كاينه ناس تشتي البخور في دارك، شايفه؟ ايه صحاب الحوانت، صحاب les kiosques. طلعوا لنا خاوتي، طلعوا لنا شوية في ال live، كثرونا ال partage. ايه اليوم سلعه لوزي، اليوم سلعه ما شاء الله. كثروا لنا خاوتي برك ال partage وطلعوا لنا في ال live. ورانا قلنا لكم في كي نخلصوا نعطيكم السلعة، راهم كاينين زوج راح نديروا لهم قرعه ما بيناتهم، هما اللي بارطاجيو لنا بزاف، راح نديروا لكم فيها قرعه، واللي ربحت مبروك عليها، اللي ربحت مبروك عليها. كثروا لنا خاوتي ال partage، طلعوا لنا شوية في ال live، les commentaires، les j'aime. ما كان والو، كان والو، راكم راكدين يا اخي، مزيان سهراس. ها service 24 pièces، ها تاع 400,000. يرحي اللوز رحي. هيا ال partage ال partage خاوتي، وكثروا لنا ال partage، les j'aime، les commentaires. وكالعادة والعوايد، انا كل live نديروه لي بارطاجينا بزاف، كومونتي بزاف. سيتي فلونيس وعليكم السلام، مرحبا بك الشيخه. السلام عليكم. كاين كيان يا كيسان، موش كيان تايا، كيسان تاي كاين. ها وراه مليح، ها ورام en face. هيا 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 زيدوا طلعوا لنا. ام بتول وعليكم السلام، مرحبا مرحبا. وروح شعل لنا من هي يا شيخ، شعل لنا البخاره. البخارة والبخارة جيبها، راهو يتقطع. كثرنا كثرنا خاوتي برك ال partage. امواج البحر، وعليكم السلام. ام موسى، السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا مرحبا. هيا ال partage خاوتي. شوف ربي يبارك، اليوم راهي دخلتنا بخاره ما شاء الله، ربي يبارك. ابها اي ودفا اي كبيره، تمشي بتريسيتي، هاي تمشي بلا prise. روعه روعه روعه، ربي يبارك. ها حجم كبير وسومه صغيره، بحجم كبير وسومه صغيره، ربي يبارك. هذه السومه تاعها تلقايها غير عند الامبراطور، تلقايها غير عند الامبراطور. toujours راكم في القمه، ربي يحفظك، يعطيك الصحه، بارك الله فيك. قلنا لكم بخاره ما شاء الله خاوتي، بخاره كبيره. الناس اللي تحب تبخر في الدار، بخاره كبيره. راك زدت لها مني ولا ما زدتلهاش؟ زدت لها. ها؟ زيد. اي زيد هديل، وعليكم السلام. خوتنا كالعادة والعوايده، اللي بارطاجينا بزاف، يكومونتي بزاف، راه عنده cadeau من عند محلات الامبراطور. وفي ال live تاع اليوم رايحين نقول لكم شكون اللي ربحها معانا. في ال live اللي فات انا درنا قرعه بين زوج، puisque بارطاجيو بزاف presque قدام بعضهم، رايحين نديروا لهم قرعه في اخر ال live، واللي ربحت بصحتها، والجماعة اللي ما ربحتش ان شاء الله الخطرة الجاية. كما قالها الاخر، قالها كلها وساعدوا ياك، كلها ومكتوبو ان شاء الله. يا ربي يبارك يبارك فيك يا اسلام. هيا خاوتنا رانا جبنا لكم بخاره ما شاء الله. شوف ربي يبارك قد ما شوف طويلة، قد كما قال لك الاخر قد la tour Eiffel طويلة قد الجمعه، ربي يبارك. شوف بخاره لوزي وفيها الضوء منها من هي توراها. شو الضوء تاعها، حجم كبير. ها بخاره ربي يبارك، اي طويلة قد الجمعة وباهيه كي la tour Eiffel. ها عندك منها تزيدي لها هكذا هكذا هكذا، طفيها. ها شوف ربي يبارك. شوف ام وسيم، وعليكم السلام. وهكذا تشعليها وتزيدي لها وتخليها تنعنع الحالة، خليها تنعنع الحالة. هاي ربي يبارك. ها ديري لها شوية ماء شوية extrait وخليها. ايمان، وعليكم السلام، مرحبا بك. خاوتنا ال partage وال partage وال partage، كثروا لنا ال partage، les j'aime les commentaires، وكي العادة والعوايد بلا ما نهضروا. لي بارطاجينا بزاف كيش ما كاين طاجين، كاين امنية. لي بارطاجينا بزاف خاوتي راح يربح معانا كل live، يربحوا نخرجوا واحد يدي cadeau. منيا، وعليكم السلام. خاوتنا نبداو بسم الله على بركة الله، كثرونا ال partage بركة. جبنا لكم بخاره ما شاء الله، شوف ربي يبارك، كبيرة ابها وتفق، تصلح ديكور تبخري بها دارك، تنعنع لك الحالة. حجم كبير كبير كبير، ربي يبارك، وسومه صغيرة، سومه طرية، ربي يبارك. ها كاين هذا الموديل، كاين هذا، وكاين هذا، trois modèles. ها خاوتنا هذه السومه تاعها راهي باطل بلاش. قداه السومه؟ قداه؟ هاي طفي طفي منين؟ قداه السومه؟ السومه لوزي، سومه ما شاء الله. شوف ربي يبارك، هذه بخاره كبيرة، السعر تاعها صغير، رانا درنا لها سومه solde ب 350 الف، 350. سومه ما تلقيهاش، سومه ولا اروع هذه السومه تاعها. شوف ربي يبارك، راهي تهز quantité كبيرة، ابها ودفا، تحطيها ديكور تبخري بيها كيما ديريها تصلحها. شوف هاي هذه الكبيرة هكذا خاوتنا. زيدوا طلعوا لنا شوية في ال live وكثرونا ال partage خاوتي، يا كثرونا ال partage. المقله الهوائية قعدت لنا الحبة الاخرى، ال cafetière ثاني الحبة الاخرى، يرحي ميباتش اللي يجي يديها مبروك عليه. تاع الخمله قعدوا لنا الحبات هذو، قعدوا لنا الحبات هذو. زيد هيا نروحوا ثم نجيو ثم يا اخي. كثروا لنا خوتي ال partage ال partage ال partage. ها service تاع 24 pièces، ها 400 mille برك، 400 mille خوتي. بسم الله بسم الله بسم الله. او الطرف هذاك اللي يا لطيف، تقدم لي روح على الاخر. هيا ارواح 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 تشوف هزنا هذه. خاوتنا جبنا لكم هذه، هاي الحديدة هذه اللي تحطي عليها الفخار، هذه رانا خدمناها عام الاول وهاي زاد دخلتنا سنة. هذه راهي هايلة هايلة هايلة، هذه على جال الفخار تاعك باه ما يطرطقش و en même temps ما يكحلش. هذه غدوه تهزي تحطي عليها par exemple واحدة كيما هذه، شوف هاي، شوف ربي يبارك. هذيك تحطيها على النار، même تزيدي للنار تاعك on sait jamais هكذا ما تطرطق ما يصرالها ما يروح فيها الحال ما يجي. هاي شوف ربي يبارك، هذه رانا خدمنا منها عام الاول وهنا زدنا وفرنا لكم منها سنة. ها هذه spéciale للفخار هكذا، هذه الحديدة spéciale للفخار خوتي، واقيه للاواني الفخاريه من الاحتراق وثاني باه ما تطرطقش. زيدوا خاوتنا كثرونا ال partage. هذه الناس اللي دات علينا الفخار رانا قلنا لهم نوفروها لكم ان شاء الله، ورانا جبناها، اللي حاب يجي يديها مرحبا به. السعر تاعها درنا لها 30,000، السعر 30,000 باطل بلاش. ال quantité خاوتنا راهي كاينه ربي يبارك. عندك ال service تاع البن، هز شوف هذاك، هذا وستة تدي طاس وزيد زنا تشوف واحد وتدي ستة، ها ستة هكذا مع الطاس ب50,000. service البن ربي يبارك، ها تدي 6 كيسان والطاس ب50,000. زيد هراه هروه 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 وليدي هروه. هاي يا وليدي على بالي بلي راك فشلت، بس عويش راح دير صبر برك. خاوتنا ال sèche-linge رانا وفرنا لكم منها وراهي دخلت هذه الخطرة ب les couleurs، جبنا لكم ثاني ال sèche-linge ب les couleurs ما شاء الله. كاين اللي تجي في الروج، في الزرقاء، ها وراي في ال noir، راهي جاية فيها les couleurs ربي يبارك. هروح تشوف الشيخ، هاي هزنا هذا، هاك هزنا عتونهم، هزنا عند خاوتك، حطوا تشوفوك ال sèche-linge. خاوتنا هذه تاع الدوش، هذه بزاف اللي سقساوي عليه. هذه تحطي تعمري فيها الماء تاعك وعندك الطابوري. هذه تاع الدوش ثاني رانا وفرناها ووفرنا منها ربي يبارك quantité ب les couleurs و les modèles. خير واختار ودي حاجة للدار يا اخي هكذا. هذيك هي. ها راح زيد وين نروحوا ذوك؟ بلاستيك. نروحوا للبلاستيك، زيد نروحوا للبلاستيك. هرواح تبعني، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هات ما يروحش هنايا برك ال réseau هنايا على بالك وزمو. هيا هيا ارواح ارواح شيخه. هيا خاوتنا زيدوا طلعوا لنا شوية في ال live، ال partage ال partage ال partage خاوتي. جبنا هذه ثاني هاي تاع trois، وجبنا هذه تاع quatre، كاينه في ال gris وفي ال blanc هكذا. زيد هات لنا قدام لنا هذه المحيبسه تاع الاولاد، هذه ثاني بزاف اللي سقساوي عليها. كاينه بنات ودراري، هاي هي على شكل طوموبيل، قاعد ابنك خليه يدير كيما قالها القاوري les besoins تاوعو، هزي وطيشي و même temps هكذا كي يشوفها طوموبيل سما ال vrai ما ديرونجيش. هذه ثاني محيبسه جماعة بزاف سقسيتي عليها، رانا وفرنا لكم منها. هروح اقلب لنا تشوف هذه شاف. زيد البسينه تاع 5 ب50,000 ثاني راهي متوفره، 5 بسينات ب50,000. زيد خاوتنا جبنا لكم هذه مليحة للاولاد، مليحة ثاني نخدمناها عام الاول. هذه مليحة ثاني للاولاد، مليحة ثاني هذه مدام تشريها كيعود راجلك، هذه تاع شمه تاع دخان يطيش فيها هنا. تحبي تشريها للاولاد تخبيو فيها هنايا الاوسيخ تاعهم كيعود يقراو هكذا منا من هي، تعلمي ابنك هاك شايف. هاي ثاني هذه راهي فيها les couleurs خاوتنا. وجبنا لكم هذا البرج box، هذا هنايا تجي بالسيليكون. شوف ربي يبارك، روح تشوف ها الشيخ، ها حكم شوف حل لهم، شوف حل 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 صحيت. هاي خاوتنا هذه راهي تجي في السيليكون، هذه قال لك كون تحطي فيها المرقه ما تيهش. هاي ليك هذه صحاب الوزناوات، صحاب الوزنه، الناس المرضى ثاني. ها ربي يشافي كل مريض وربي يعاون كل خدام في بزين. هاي هذه راهي متوفرة خاوتي، شوف متوفرة هذه الصغيرة خلاص، ومن بعد تجي هذه deux، ومن بعد تجي trois، وكاينه ال quatre كبيرة. الكبيرة خلاص تهز ايطرتين و200 هكذا. وهذه trois تهز هاي 1.7 1.7، وعندك هذه تهز 1.2، وكاينه هذه تهز 0.6. هذه خاوتنا راه الدرع تاعها يجي سيليكون، تسمى حاجة ما شاء الله. لمعن تاع القهوة نستنى ربي يعيشك، فهمتي خاوتنا. وكاينه هذه تاع ال micro-ondes 10,000 فرنك. كيفاه؟ هذه كاينه قداه؟ بديت 10,000 قداه؟ يا وعندنا هذه خاوتنا هذه ب25,000، 25 25. زين وجبنا لكم هذه ثاني فكرة في الشبوبي، احكم شوف نعاتلهم الشيخ، زيد نعاتلهم. جبنا لكم ثاني هذه الفكرة، حل شوفي بسكوتش هايا بقداش ال sèche-linge؟ ال sèche-linge normalement دايرة 220. بسم الله ما شاء الله خاوتنا هذه راهي تخدم لنا قدام خدمة. نبداو بالاولى، ها ناحي شوف ناحي الاولى برك، الاولى مرة هكذاك كيما هكذا. واش تخدم الشيخ؟ تخدم الكيل، هاي هكذا فيها الكيل. نعتنا لما انت القهوة ذوك نروحوا ليه خاوتنا. هذه هكذا وحده يخدم لك الكيل، راه زيد حط هذيك تاع والله ما على بالي هذه، والله ما على بالي يا اخي. صح زيد ناحي شوف هذه، دير هذا هكذا. واش تولي تخدم؟ عصارة، تخدم عصارة. ناحي هز شوف صح، قال لك وهكذا واش تخدم؟ هذا واش يخدم هكذا شغل محقن. ها شوفي من دارك ما شاء الله، ربي يحفظك كثر خيرك. زيد ها حكمت وزدنا هذه، هذا قال لك spécial كي تنحي البيض الاصفر من الابيض. هذه هنا هاي ليك تصفي لك، هروح اقلب سما قدا كاينه حاجة واحدة زوج ثلاثة اربعة خمسة، خمس حوايج في واحدة هكذا. ها يا ربي يبارك، هاي سلعه وسومه. وزدنا جبنا لكم هذو الكليبسو، هذو الكليبسو ثاني راهي كل واحدة والسومه تاعها ماني شافي. كاينه هذه ب10,000، تصفي الصفر عن البياض تاع البيضة. Oui يلا غالب، وشيبة مازال ما يعرفش وليدي مسكين. شكون على هذا كيفاه تصفي. وعندنا هذو كاين ب5000، كاين ب8000، وكاين ب10,000. وعندنا هذه تاع القهوة وتاع الطماطم 10,000 فرنك. وكاينه هذه 3 pièces ب40,000. هكذا. وعندنا هذا الطبسي حجم كبير، تدي زوج ب10,000، زوج ب10. هاي تاع سلايط، شوف ربي يبارك. وكاين هذا تدي ثلاثة ب10,000. قد هذا ثلاثة ب10. 10,000. زيد قد هذا dédicace الخونا، قد هذا ستة ب20، ستة طبسي ب20. عندك les plats هذو ثاني، هام تاع زيتون تاع ها هم جايين زوج 10,000. زيد كاينه هذه زوج، هذه ثاني منظمة هكذا في الفريجيدار، واش نقول لك 10,000 ثاني. 10 برك، 10 ب10 ب10 ورهي. هات لي هذيك ثاني، الناس بزاف سقسيت عليها هذه. هاز تشوف، هز هز وليدي، هز هز هز. هذه ثاني بزاف سقساو عليها، هذه ثاني مليحة للولاد في الشنابر، يطيشوا فيها هكذا تاع القراية تاع واسمو. هذه spéciale poubelle، يقولها poubelle تاع المدارس. كسروا ما تفزتش وليدي، كسروا ما تفزتش. هات الناتو لخاوتنا، هات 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 هات. هاي ربي يبارك، راهي فيها les couleurs، فيها les gris، فيها ال marron، فيها ال rose ثاني، ربي يبارك راهي متوفرة. وعندنا ثاني هذا الطاس، قد هذا؟ 10,000. 10,000. عيط هنيها قد 10,000. صحيت، يرهي مي باتشا، يرهي يرهي. عندك هذه هاي، هذه خاوتنا راهي دير ب175,000. هذه هاتها تشوف، روح اجبدها لنا شيخ. ها اجبد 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 ناعت خاوتك، اجبد ما تبخلهمش. صحيت. شوف ربي يبارك، هذه spéciale تاع دوش، طيشي فيها هنايا القش الخامج، هنايا تحطي فيها شامبوان من هي، هنا تعلقي فيها الشريط. كل واحد واش يستعمل، انا ما نعرفش خير منك، انت دبري راسك في الدوش تاعك كيفاه تنظميه. فيها les couleurs، فيها الرواند من تحت، وكي تحبي تروحي تنشري القش تاعك تولي تهزي. ها هي ربي يبارك، هاي كيفاش تولي تهزيها وتروحي تنشري القش تاعك، sophistiqué، خدمة منظمه، عمل نظيف. ها كيفاه تخليها تاعك لهنا تولي كابريولي يا اخي، فاش تولي décapotable. هاي ليه كيفاش تولي الطوموبيل تاعك، وهاي هنيا كيفاه ربي يبارك. السلعة ثاني ما شاء الله، هذه راهي مدايره ب175,000. même les couleurs راهم كاينين، فيها normalement في ال gris، فيها الزرقاء، فيها ال rouge beige، راهم فيها بزاف les couleurs. ال tapis راه ثاني متوفر، tapis couloir تاع 1.5 متر، هاهو 1.5 متر ب80، 2 متر 120,000، 3 مترات ب160، راه ثاني فيه les couleurs. اقلب لنا هذيك وليدي. وعندك ال trois ال quatre وال cinq، ال 4 متر مداير 210,000، وال cinq مداير ب250,000. ثاني les couleurs، هام les couleurs اللي قعدوا لنا، هام les couleurs اللي قعدوا. زيد زيد. وكاينه هذه ثاني بزاف سقساو عليها تاع الدوش هذه. هاي شوف ربي يبارك كيفاه تجي تتحط في الدوش. والله غا مصورين فيها الفينيس هذا، اذا من ايام الرفز هو existé هذا الشامبوان. هاي ثاني عندك هنا وين تعلقي، خدمة ربي يبارك، خدمة ما شاء الله. صاي منظمة. ها هاي بسم الله خاوتنا، زيدوا كثروا لنا ال partage ودعمونا ب les j'aime و les commentaires. ودوكا رايحين نبداو على بركة الله، نعتو لكم الزوج اللي رايحين نديروا لهم المسابقة ما بيناتهم. تما هذوما الزوج اللي بارطاجاو لنا بزاف في ال live اللي فات. كثروا لنا ال partage خاوتي. هذا ثاني اللي يرحي الحجر، راه الطاس تاعو incassable، قعدوا لنا زوج حبات الاخرين. غير حيمي باتشي. خوتنا كثرونا ال partage ال partage ال partage ال partage. خوتي رايحين نعتو لكم الزوج اللي رايحين نديروا لهم القرعة ما بيناتهم. ها احكم لي وليديا، ها احكم لي تشوف. بسم الله نبداو. كاينه واحدة اللي بارطاجات لنا بزاف، كاينه هذه مرام. مرام ربي يبارك يبارك في عمرك. كاينه هذه مرام. مرام هكذا، هذه واحدة. احكم زيدنا عندنا الاخرى. وكاينه هذه نانو نيناب. نيناب نانو نيناب. جبت الطاجين تاع الكسرة، الطاجين تاع الكسرة مزال ما دخلناش، عندنا غير في الحديد تاع 100 ميلي هذاك. نعتنا تشوف هذوك الزوج خاوتنا، رايحين نديروا قرعه ما بين الزوج هذو اللي بارطاجاو لنا بزاف، ودوك نديروها لكم كيما يقول لك en live هكذا sophistiqué sophistiqué. روح هيا طبق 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 طبق. نرمو نخلطوهم بال blender على بالك. كثروا لنا خاوتي ال partage، وراهم هذو اللي خرجنا لهم الاسماوات تاعهم. normalement راهم ان شاء الله يكونوا راهم معانا هنايا. رانا رايحين نديروا قرعه ما بين الزوج هذو، مرام مرام وشكون الاخرى؟ نانو نيناب. نانو نيناب. نانو نيناب صح. اروح نقول لك فاش تخلط، خلط كيما المرة اللي فاتت. نورا فلور وين عايشك؟ شني وين المحل؟ رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين امام الطبيب كعبش. تلحقي لل marché تاع المعبوده، سقسي على طبيب كعبش، رانا juste توالو. تحبي تكتبي في ال Maps محلات الامبراطور للاواني المنزلية، راه راح يلاحقك توالنا ان شاء الله. كثرونا خاوتي ال partage، ها كثرونا ال partage. هات لي هذاك الصغير هذاك طاجين خاطي، هذاك الاخر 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 اللي خليته في الطبسي ما كانش هذاك هو. هزو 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 complet يا شيخ. صحيت لما انت على القهوة، هانا رايحين هانا رايحين دوك نعتولك لما انت على القهوة بشوي برك. طياس تاع الفخار بلا كيسان تاع البنه normal، وانا نبيعو طاس وحده والكاس وحده، كيما تحبي تدي تدي، وش اللي تحبي تدي service يخرج لك moins cher برك. هذا ما كان حنا خادمين service بيخرج لك رخيص، تدي طاس وستة كيسان ب50,000. وراهم مرام وما مرام مرام والاخرى نانو نيناب. نانو نيناب. روح حطهم يطيبوا ترى ونشوفوا شكون اللي طيب الاولى. ها مخاوتنا رانا درناكم هنايا. طيب على روك، خلط خلط على ربي، خلط وزيد خلط وزيد. سعيد ويتفرج على بالك، سعيد مدريد. قولوا يتسنى فيك طابونه. يتسنى فيك طابونه على بالك. تسنى فيك سعيدة. قلت لك طابونه الحاجة ب 950. هيا c'est bon خويا، بسم الله بسم الله. كيما راك ريح كيما راك هكذاك. هز وحده، هز وحده فيهم على الزهر، قول بسم الله بسم الله. شكون اللي طابت؟ شوفها وحدك قبل، شوف ترى شكون اللي ربحت معانا الهدية تاع ال live اللي فات. بسم الله بسم الله. شكون هذه؟ شكون هيا روح نعتنا الشيبة. نانو نيناب نانو نيناب. ها نانو نيناب مبروك عليك، تقدري تجي للمحل اتريكيبيري الهدية تاعك تاع ال live اللي فات، وبالبركه عليك والعقوبة ان شاء الله للناس الاخرى. وهذه الطنبوله رانا نديرينها اللي بارطاجينا بزاف في ال live، راح يدي معانا كل خطره يدي cadeau. اللي كثر ال partage، les j'aime، les commentaires، رايحين نعطيو له cadeau. ال live اللي فات راهي ربحت معانا نانو نيناب. بصح خويا كتبت ني الناب، هذه كتبتها، هذيك تبان فيه على بالك. سعيد، شنو هي الشروط؟ سعيد يحوس على الشروط، عباك دوك يقدر يبارطاجي منا مدى الحياة بيدي الطابونه. القلال. بارطاجي منا القلال. سعيدة، شروط تاعنا رانا مدايرينها، تبارطاجي le maximum. دير لنا في الطنبوله تاع كيو كيو، راح نديرو تاع الشيري. وين بلاصة المحل؟ المحل رانا في المعبوده الاخت، فوق مسجد السبطين، امام الطبيب كعبش. مرحبا بك. صلاح قال لك دير لنا طنبوله تاع كيو كيو، قول له راح نديرو الطنبوله تاع شيري يا اخي. شيري. شيري ولا الفيات 500، نجيبوا لك واحدة اخويا صغيرة تورى بها معبوده la zone. بارطاجي ال live برك خويا سعيده، كثر ال partage le maximum خويا. حنا اللي راح يبارطاجينا بزاف يجي نعطيو له هديه من محلات الامبراطور. وبالبركه على نانو نيناب، رايكي ربحتي معانا هديه، تقدري تجينا للمحل تريكيبيري cadeau تاعك. بالبركة عليك والعقوبة ان شاء الله للناس اخرى. الشروط تاعنا رانا مديرينها غير ال partage برك، كثروا ال partage، les j'aime، les commentaires. راح تربحي معنا كل خطره، كل live نديروه رايحين نديرو هديه. وهذا الشيء رانا مديرينه والله غير pour le plaisir برك. يسموني قال لك نشارك، والله غير pour le plaisir برك، هذا هو. ويعطيكم الصحة خاوتي، كثر خيركم. شكون اللي قبيل قاعدة تسقسي على الماعن؟ قالت لي تاع القهوة يا اخي، لما تاع القهوه، لما تاع القهوة، القهوة هاي ليك، لما تاع القهوة. دخلي طول زيك نهار اثنين او لازم اثنين غير وجد روحك. هاي خاوتنا لما تاع القهوة. صلاح لي يربح يدي كل خطره واش نديرو cadeau، كل live نديرو له ال cadeau تاعو، كل live رانا نديرو له cadeau تاعو هكذا خاوتنا. ها من تاع القهوة اللي قاعدة تسقسي على المعن، عندنا هادو les porte-gâteaux راهي باشكال وانواع، باشكال وانواع، ربي يبارك. même سومه كما يقول لك سومه طرية. وعندنا منا les services، les services حنايا راهي عندنا غير اللوكس. هاي ال live جديد، هذا راه live جديد سعيدة، تقدر من دوك تبارطاجي خويا، بارطاجي الى يوم الدين، راه تربح معانا ارحيا بولحي. والله غير لاباس الشيخ لونيسا، ربي يحفظك خويا. وعندنا les services، ها les services à café، وعندنا منا les porte-gâteaux ثاني، ربي يبارك. ها ولا سنيس سنيس، وجيو ديروا حجاب الشيخ. ها قال لك تبكر لازم سنيس. هيا خاوتنا، ما بقالنا غير نقول لكم بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة ومرحبا بكم عندنا عند الإمبراطور. رانا في المعبودة فوق مسجد السبطين أمام الطبيب كعبش. مرحبا مرحبا بخاوتنا كامل عندنا في المحل. رانا إن شاء الله كل يوم جديد وكل يوم l'affaire. صلاح قال لك يهجم لك غدوه ان شاء الله، قال لك غدوه بكا. رانا كل يوم جديد خاوتي، كل يوم جديد وكل يوم l'affaire. ومرحبا بجميع خاوتنا عندنا في المحل، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.